مساء الخير عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، صحة فطوركم. وهذه هي عافتكم، ربي يخليكم. والله غير l'équipe، انا راني stage و درك كملنا سحور وسمعت خبر باللي بوتفليقة مات. قالوا لي malheureusement حنا ما عندناش تلفزيون في ال centre، على بها ما نقدروش نشوف. واليوم داروا الناس العدس. باباكم قولوا لي لا وشنو؟ هذه الأغنية مش ما سمعتهاش. كي خانت طفلة بيبي. راني نستنى في واسمو، سمعت بلي عبد العزيز بوتفليقة مات. Est-ce que صح ولا لا؟ لا je sais pas. صح سحوركم، ربي يحفظكم. يرحم باباكم confirme كاتشي حاجة كبيرة. انت اللي حاجة كبيرة. لا لا بصح شوفوا في je sais pas في النهار، parce que انا رحت la page تاع النهار ما كاش. رحت l'essentiel اذا لازم في confirmer. ان شاء الله ما كاش منها، ربي يطول له في عمره ان شاء الله. ان شاء الله اللي مازال ربي يطول له في عمره ان شاء الله. L'essentiel انا نشوف بلي ما كاش اللي عنده الصحيح، ما عليه ان شاء الله ما كاش منها. ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. نحبكم ونموت عليكم. سلام bye. مازال ما بانش. مولود ça va خويا، لاباس؟ يا مولود الله غير كان غير تشوف ليا اخو. ايوا باش تشوفوا، شوفوا انا كاين منها ولا ما كاش منها، باش تشوفوا بلي هاد الدنيا ولا غير اخرتها موت. الناس هذيك هي فيها الاخر. L'essentiel انا نوجه un message لكاع الناس que même اذا صح.